السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبعا كمقدمة اليوم راح نعرض القطع واقفين. ما كان لي نفسي أعدل يمين ويسار وحط الباور سبلاي على اليمين وبعدين طلع الباور سبلاي ونزل. المهم اليوم واقفين. هذا السبب المزيف. السبب الحقيقي هو أنه إحنا لازم نتميز في اليوتيوب. عمرك شفت أحد يعرض قطع وهو واقف؟ لا طبعا. عمرك شفت أحد يعرض قطع وهو واقف وياخذ الفيديو كله وان تيك بدون تقطيع بالفيديو؟ أيضا ما ممكن، مستحيل. راح نبدأ بعرض القطع قطعة بقطعة، وطبعا راح أقول لكم أنه هذه التجميعة بعد الفيديو مباشرة. بعد ما أخلص من تصوير الفيديو راح نفتح لايف على التيك توك أو على اليوتيوب، على الأغلب هالمرة على التيك توك، وراح نبث بناء التجميعة على التيك توك. فاللي مو متابعنا على التيك توك راح تجد رابط التيك توك في الوصف إن شاء الله تعالى. خلينا نبدأ بالقطعة اللي شوية خطيرة واقفة يمي، اللي هي المذر بورد. اللي صار أنه جاني أحد الإخوة، أحد الزبائن، قال لي أسامة أنا عندي تجميعة أصلا، فغير لي التجميعة من رايزن 7 7800 اكس 3 دي مع المذر بورد مع الرامات إلى مذر بورد آخر انتل اي 7 جيل 14 14700 كي اف كان مع الرامات ماله مع المذر بورد ماله. فاللي صار أنه فككنا هذيك التجميعة وحطينا له الانتل. قال لي الآن المذر بورد اللي أنت بيدك مع المعالج مع الرامات حطها بتجميعة جديدة. قلت له شو تريد التجميعة؟ قال لي جيب الكيس من عندك والباقي القطع أنا أجيب لك إياها. فجاب لي هذه القطعة. عجبتني التشكيلة بشكل عام، تشكيلة تشبه التشكيلات اللي ممكن أنا أسويها. يعني اختيار القطعة كان جيد بشكل عام. الأسعار لا أدري، أكو بعض الأسعار موجودة، أكو بعض الأسعار مو موجودة، بس بشكل عام فلنفرض أنه الأسعار كانت جيدة. وراح نعلق على تركيب التجميعة بشكل عام وتوافقها مع بعض. فراح نبدأ بالمعالج اللي هو الرايزن 7 7800 اكس 3 دي. مثل ما قلت لكم هو أفضل معالج جيمنج موجود في السوق. أنا كثير يعجبني هذا المعالج. اللي قاعد يلعب تركيزه على اللعب، ما أقول لك ما يسوي أي شيء آخر، بالعكس يعني حتى لو تلعب وتمنتج، بس إذا كان تركيزك على اللعب وتريد أكبر أداء للعب ممكن، خذ الرايزن 7 7800 اكس 3 دي. يحتوي على ال 3 دي في كاش، شرحناه في فيديو مستقل ايش معنى وشنو فائدة ال 3 دي في كاش وليش يعمل أو ليش يفيد الألعاب بشكل كبير جدا. المهم الرايزن 7 7800 اكس 3 دي حاط معاه هذا المذر بورد من المذر بوردات اللي ايضا تعجبني. بالمناسبه هذا المذر بورد ما يعتبر غالي، طبعا هو مو ارخص مذر بورد اكس 670. عاده تجد انه كل الشركات عندهم درجات من كل انواع المذر بوردات. مثلا خلينا ناخذ الاكس 670، تجد انه اكو الاكس 670 العادي عاده اللي هو الام اس اي، وبعدين عندك الاكس 670 المتوسطه اللي هو تجدهم هذولا حلوين، تجد انهم مصفح، تجد عندك الفتحات الار جي بي، فتحات المراوح، عندك زرين هذا للبايوس والستارت، عندك المكان مصفحه وحلوه يعني بشكل عام، وواي فاي. بعدين اكو الدرجه الاخرى اللي هي اعلى منها بكثير. هذاك ما يسوى انه تشتريه الا اذا انت عندك فلوس بدل ما تحرقها تدفى فيها تشتري بيها ماذر بورد، عندك فلوس زايده ما تعرف وين تصرفها، او انه واحد حط مسدس على راسك اشتري، اذا ما تخلصت فلوس راح تقتل، تشتري هذاك المذر بورد. تجد اسعارهم خياليه، 500 600 700 دولار. بس هذاك المذر بورد ما انصح انه واحد يشتريه ابدا الا لحالات خاصه جدا، او مثل ما قلت لك انت عندك فلوس زايده. الله يرزقك يا صديقي، اذا عندك الفلوس زايده تعال اشتري من يمي لو سمحت. نعود الى موضوعنا. الرامات يبدو لي 32 جيجا بايت دي دي ار 5 رام. خلينا نشوف لكم السرعه على المذر بورد. ممنتج لا تقطع طبعا لانه مثل ما وعدناهم وان تيك. 6000 ميجا هرتز راح يكون 16 في 2 في 32 جيجا بايت. 6000 انا بالنسبه لي اشوفه هو السويت سبوت. طبعا مو غلط انه تنزل لل 5200 و 5600 اذا كان السعر مناسب جدا. 6000 انا اشوفه جيد. احيانا تقدر تطلع ل 6200 6400 اذا لقيتهم بسعر جيد، بس اذا ما لقيتهم بسعر جيد ما انصح، يعني ما تسوى فرق الاداء ما يسوى. لو كان اكو فرق اداء راح يكون مثلا نص بالمية 1%، لو كان اكو فرق اداء بالبرامج والالعاب اللي ممكن تستفيد من سرعه الرامات. حتى اكون واضح. جميل جدا جميل جدا. طبعا هذا ناهيك عن بعض مشاكل الاستقرار في اي ام دي وانتل والدي دي ار 5 بشكل عام. ذات موضوع اخر راح نناقشه في فيديو اخر ان شاء الله تعالى اذا صار عندنا وقت. خلصنا من المذر بورد. قلت لكم واي فاي. فاجى صديقي البارحه او البارحه فشاف بعض القطع كذا، قال لي اوف. قلت له شكو؟ قال لي شوف كم مدخل يو اس بي اكو.
قام يعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 مدخل يو اس بي ويو اس بي سي. قلت له ايه عادي، هاي المذر بوردات العاليه هالشكل. قال لي الله يرحم ايام ما كان عندنا 2 3 و4 ونفرح. خطيه بروكيز. نعود الى موضوعنا كالعاده. فهذا المذر بورد حطيناه هالشكل، بس انا خايف لا يوقع ويتاذى، اصلا مو مالي ما الزبون. زين. باور سبلاي 850 واط، هذا نسخه البي سي اي اي جن 5 من ام اس اي. كثير ناس يسالوني يقولوا لي ايش رايك بام اس اي كشركه؟ جدا جميله، يعني الكروت، المذر بورد، الكيسات ما تعجبني كثيرا، اكون معكم صريح. اخذناهم مره، الكيسات عاديه جدا، يعني ما اكو شيء مميز بهم. تاخذ مثلا لاين لي، تاخذ ان زي اكس تي، تاخذ فانتكس، تاخذ بعد شو عندنا كيسات حلوه، حتى كوجر عندهم بعض الكيسات الجميله، ديب كول عندهم بعض الكيسات الجميله. اما مساي ما عندهم شيء مميز. نفس الشيء المبردات المائيه مالهم، اول جيل لما اخذناهم كانوا سيئين جدا، كلهم اختربوا علينا، فهم ما نصحت بهم. احتمال الجديد ما يواجهون اي مشاكل، لا ادري، بس انا ما جربتهم بعد ما فشلوا معي المره الاولى. اشترينا يمكن 5 أو 10 ما اتذكر، اظن 80 الى 90% منهم فشلوا اذا انا مو غلطان. فهذا الباور سبلاي. الباور سبلايات مالهم هم جبنا شحنه باور سبلايات، ولا واحد منهم اخترب عندي، كانوا شغالين بشكل ممتاز. فانا ما عندي شيء ضد كيس الباور سبلايز مال ام اس اي. 80 بلس جولد فولي موديولر، اي تي اكس 3.0، بي سي اي اي 5.0 اللي هو الواير اللي يجي اللي هو يسموه اتش في بي دبليو ار 12 فولت، 12 في بي دبليو ار 12 فولت، ولا اتش في هاي فولت باور. المهم شو اسمه، خش باور سبلاي 80 بلس جولد، معناها راح يساعدك 850 واط يكفي وزياده لل 4070 تي اي سوبر. من الكروت الممتازه هذه نسخه الاسوس تف جيمنج، صراحه سعرها جيد، سعرها 380 دينار بحريني. قبل فتره قصيره، لا تصدقون هو هذا سعرها فعلا. تخربطت شويه من شفت السعر، طبعا هذا مو من يمي، من احد من احدى المحلات في البحرين، فهو جاب لي الكرت بس. 380 هو هذا سعر ال 4070 تي اي سوبر. ال 4070 تي اي سوبر هو الوحيد اللي ارتفع سعره بعكس الباقي لما نزلوا نسخ السوبر. يعني ال 4080 نزل سعره، وال 4070 سوبر حافظ على سعره، وال 4070 نزل سعره. فال 4070 نزل سعره، وال 4080 نزل سعره، وال 4070 تي اي حافظ على سعره. من وجهة نظري صراحة منطقي انه يحافظ على سعره، لانه خوش كرت كان من حيث القيمة، قيمته عالية، من حيث الاداء اداؤه خرافي. ال 4070 تي اي سوبر اكبر ميزة به انه زادوا الفي رام من 12 جيجا بايت في رام الى 16 جيجا بايت في رام. خوش كرت، يحتوي على دي ال اس اس 3.0 طبعا، ونسخة التف ايضا جدا جميلة. خلصنا من هذا كله، حطينا او هو الزبون اختار 1 تيرا بايت ام دوت 2 اس اس دي 980 برو من سامسونج، لا تعليق عليه، سرعته 7000 ميجا بايت بالثانيه، من افضل الام دوت 2 اس اس ديز ومن الاكثر مبيعا ايضا في السوق. وفي النهايه باقي لنا الاي اي او اللي هو اللاين لي جالهاد جي اي 2 ال سي دي. طبعا جي اي 2 ال سي دي هذا منه عده نسخ، كلهم نفس الشيء، الفرق الوحيد بينهم هو شكل المراوح. ملاحظين شكل المراوح شلون؟ بس هذا هو الفرق الوحيد، وهذا هو الشيء الوحيد اللي يفرق بين يعني نسخ الجي اي 2. اذا تتذكرون لما سوينا تجميعه الان في 7 الار تي اكس 4080 مع 7800 اكس 3 دي، حطينا هذا المبرد، هذاك كان نسخه الاس ال 120 انفينيتي، فهذا هو يبدو الاس ال 120 العادي، اظن عندي منها الاس تي 120. شايفين نفس المراوح بالضبط، بس هذا لونها ابيض هذا لونه اسود وبس. حطينا بالنهايه الشيء الوحيد اللي كان من يمي ومن طرفي هو الكيس اللاين لي او 11 دايناميك ايفو اسود، جميل جدا الكيس الايفو. اللي يريد يشوف معاينه الايفو يقدر يروح على حسابنا على اليوتيوب القناه، راح تجد معاينه للاو 11 دايناميك ايفو ومعاينه لجميع الكيسات اللي بنينا بيها. وبعدين لا تنسون انه مع كل فيديو معاينه عندنا رابط تحت جوجل درايف شيت، تقدر تطلع على كل الكيسات وتقييمي للكيسات. طبعا هذا تقييمي الشخصي انا، لانه انا اللي قاعد ابني بالفيديو، والتكلفه على الزبون، فسعري انا، وبعدين وجهه نظري الخاصه انا. فلا تخلط وتجي تتقاتل معي تقول لي اسامه بس هاي وجهه نظري الشخصيه، تريد تاخذها ما تريد تاخذها، وتقدر تشوف الفيديو وتشوف انا ليش اعطيت هذا السكور.
فمثلا من أعطيه ذكاء 10 أنت تقول لي أسامة بس أنا مثلا لما بنيت بيه أعطي الذكاء 9، بكيفك والأمر راجع لك، بس حتى تعرفون أنه هذه وجهة نظر وليس أرقام، يعني وليس دستور، مو قرآن منزل. أظن بهذا قد نكون قد انتهينا من هذه التجميعة. إذا راح قدروا معي 180 دينار بحريني زائد هذا ايش قد؟ مفروض حوالي ال 50 دينار بحريني، هاي 230 و380 هاي ايش قد؟ 610. نعم 610 وتقريبا 70 هاي 680 و110 790 و100 890 و60 950 دينار، حوالي 900 إلى 1000 دينار حوالي. يعني أنا هذا الرينج اللي أتوقع به، لأنه تعتمد هم من وين مشتريها وش وقت مشتريها، لأنه مثلا سعر الام.2 SSDs الرامات هم نسيت أحسبهم، الرامات تقريبا ب60 فأضيف عليها 60 فعلا تطلع 1000 دينار تقريبا ال 1000 دينار بحريني 10000 ريال سعودي اللي هي 2700 دولار تقريبا. فيعني هو هذا فعلا سعر التجميعة. مثلا ال NV7 اللي عندي، ولو أنا أشوف ال NV7 عندي يسوى أكثر، به 4080 نفس المواصفات بشكل عام، مليان مراوح، الكيس أجمل، وسعره كم سعره هذاك؟ 1250، فزائد 250 دينار تقريبا تحصل على مراوح، تحصل على كيس أجمل، تحصل على كرت أعلى. هل تسوى؟ الأمر هذا راجع لكم، بس أنا هاي وجهة نظري، لأنه هذا بالمناسبة لا يحتوي على مراوح. يعني حتى أنا قلت للزبون، قلت له أنت راح تأخذ ال i11 دايناميك إيفو بس ترى لا يحتوي على مراوح. قال لي إيه أدري، توكل على الله. قلت له الأمر راجع لك يا سيدي العزيز ونتوكل على الله. فهذا الشيء إذا ضيف له مراوح حتى تمليه، أنت عندك 3 أصلا من ال AIO، على فرض أنه نفس المراوح، هذول المراوح ينباعون 3 ب20، فأنت راح تضيف 40 دينار بحريني، 40 دينار بحريني يعني تقريبا ضربنا 1050 دينار، ففرق 200 دينار أنت راح تحصل على كرت أفضل. وبالمناسبة هذاك يحتوي على أشياء أخرى جانبية، المراوح أغلى، يحتوي على 3 مراوح إضافية فوق المراوح اللي أصلا موجودة، يحتوي على كرت أفضل. فبشكل عام هو يسوى فعلا، يعني فرق السعر منطقي، بس يسوى أو ما يسوى هذا الأمر راجع لك. بهذا نكون قد انتهينا من هذه التجميعة الجميلة الرائعة. لاحظتوا أنه ما كان كتب الفيديو، لاحظتوا أنه الفيديو جميل كالعادة. نشكركم على حسن متابعتكم، وتابعونا على التيك توك واليوتيوب أيضا، نسوي لايفات بين فترة وفترة. بس حاليا خلي بس نطلع، أيوة، في المستقبل القريب إن شاء الله تعالى راح نفتح البثين مع بعض سوا، اللي هو اليوتيوب والتيك توك. بس اليوم أو بالفترة الحالية ما راح أقدر أفتح بثين بنفس الوقت، راح نفتح بث، والله كريم في المستقبل إن شاء الله تعالى نحاول نحل هذه المشاكل أول بأول ونضرب المليون كالعادة، مو كالعادة وإنما الهدف إن شاء الله تعالى. أظن خلصنا هذا الفيديو، نلقاكم في فيديو آخر إن شاء الله تعالى. السلام عليكم. مو قلت لكم يا جماعة راح تطلع التجميعة حلوة؟ وعيني ضاع. هذا ال i11 دايناميك إيفو، هاي التجميعة. طبعا ال AIO عليه شاشة، 3 مراوح فوق، جدا جميلة التجميعة. بعد ما عندي شيء الصراحة أقوله. نلقاكم في فيديو آخر. طبعا هذا الستريب الRGB الخفيف. وبهذا نكون قد انتهينا. نشكركم على متابعتكم، وطالع أوصل التجميعة بنفسي. السلام عليكم.